هذا هي الوصفة اللي كامل يحوسوا عليها. كيكة يومية بذوق شوكولاتة مسقية الله عليها ببيضة واحدة بحجم عائلي تقطع الله يبارك، بنينة خفيفة مشربة. واش نحكي لكم، تهبل. نقول لكم حبوباتي نحبكم ونموت عليكم. ما نساوش نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نقول لكم حبوباتي يعني تضغطوا لي على زر لايك هكا باش يطلع لا فيديو تاعي ويشوفوا اكبر عدد ممكن من المشاهدين فضلا وليس امرا. وشوفوا الله عليها طالعه وخفيفه كالريشه. ما تصدقوش باللي ببيضه واحده وكذلك بدون زبده وبدون خلاط كهربائي. واش نقول لكم، واش نحكي لكم على بنتها تسخف. هيا نبداو بسم الله مع بعضنا في المقادير وطريقه التحضير والاسرار كامل باش تنجح معكم هاد الوصفه. في ريسيبيون هنايا واش عندي بيضه متوسطه، ما كبيره ما صغيره، درجه حراره الغرفه. عندي كذلك نص كاس تاع السكر العادي. شوفوا انا قاعده نخدم هنايا بالكاس تاع 250 مليلتر وانتم خدموا باي كاس عندكم. نخلط دوكا بالفوي البيضه هذيك ونص كاس تاع السكر بما يعادل 90 غرام. يعني اللي حاب يوزن راح نخلي لكم ولا راح نقول لكم دركا على المقدار بالضبط يعني بالجرام. كي نشوف السكر تاعي بدا يذوب والخليط تاعي بيض معايا نولي نضيف باقي المكونات. هنايا عندي نص كاس تاع الزيت النباتي العادي بما يعادل 100 غرام ولا 100 مليلتر زيت نباتي عادي. دوك نضيفو كذلك بشويه ونخلط. دائما نصائح اللي نمدهم لكم انكم كي تضيفوا الزيت ضيفوه تدريجيا وخلطوه حتى تشوفوا باللي هذيك الكميه اللي ضفتوها اختفت وانسجمت مع المكونات السابقه. هنايا واش عندي في نفس الكاس بعد ضفت هنايا حوالي 150 مليلتر ولا 150 غرام تاع حليب عادي ما بارد ما سخون بما يعادل ثلثي الكاس ولا ديروا تقريب كاس غير ربع. ماهوش يعني كاس غير ربع كامل، ديروا تقريب كاس غير ربع تاع الحليب. نخلط مليح كذلك الحليب ونولي هنايا نضيف الفرينة عندي كاس ونص تاع فرينة بما يعادل 180 غرام فرينة دائما نغربلوها خاصة في الكيك هكا باه يجينا الكيك تاعنا خفيف ومهوي. هنايا نضيف نص كاس اخر تاع الفرينة كيما قلت لكم كل شيء عندي كاس ونص. هنايا كذلك عندي 20 غرام من الكاكاو البني نوعية جيدة بما يعادل ملعقة كبيرة ونصف. من الأحسن دائما الكاكاو خدموا به هذاك اللي يكون نوعية جيدة هكا باش الكيكة تاعكم ولا أي نوع تاع الكيك تاعكم يجيكم بنين يسخف. هي كذلك عندي كيس ونصف خميرة الحلويات. درت الكيس الأول وزدت ضفت هنايا نصف كيس آخر. كل شيء الخميرة درت 15 غرام خميرة الحلويات نغربلها حتى هي. ودوك نولي نخلط هذوك المقادير كاملة بالفوي. نحاول نخلط مليح بالفوي هكا باه ما يجيونيش هذوك الحبيبات ولا لي غريمو في الخليط تاعنا وكذلك يجينا الخليط هكاك ليس ولا كيما نقولوا حنايا املس. كيما شفتوا كيفاش حكم الفوي ونخلط مليح. هاوليكم القوام اللي نتحصلوا عليه انه يكون قوام ثقيل بصح مش ثقيل بزاف. كي نكتبوا رقم 8 يختفيش هذاك الرقم اللي يطول شويه باش يختفي. ونجيب بلاطو اللي يدخل الفرن. انا خدمت في البلاطو هذاك 30 على 24 ولا 25 سنتيمتر. انا دهنته بالزبده والفرينه لكن نتوما تقدروا تدهنوه غير بشويه تاع الزيت واش ما تكثروش الزيت بزاف هكا باه توصل لكم الكيكه حتى للاطراف تاع الصينيه تاعكم ولا البلاطو. نصب هنايا الخليط تاعي كامل نحاول نعدلو بسباتشولا ونزيد نخبط
المول تاعي ولا البلاطو هكا باه يخرج فقاعات الهواء ويجيني كذلك سطح مستوي. بالنسبة للفرن مشعلاتو على 180 درجة، راح نشعل لها فقط من تحت. نشوفها تنفخت معانا الله الله عليها وباينه بلي طابت وكل شيء. نطفي لها من تحت ونشعل لها من الفوق، نخليها شويه باك طيب لي من الفوق. حوالي تدي لكم كل شيء تدي لكم حوالي من 15 حتى ل 25 دقيقه، يعني من 15 دقيقه حتى 25 دقيقه كل واحده والفرن تاعها. المهم كي تدخلوا هذاك لو بيك في نصها ولا الراس تاع الموس وتخرجوه ناشف، صايي هنايا باللي طابت لكم الكيكه تاعكم. بعد ما طابت لي الكيكه تاعي وخرجتها نخليها تبرد شويه برك حوالي من 5 حتى ل 10 دقائق، ونروح هنايا نحضر لها هاد الخليط اللي راح نسقيها به، وهو عباره على الحليب. عندي هنايا 150 مليلتر تاع الحليب كما قلت لكم تقريبا كاس غير ربع، ماهوش كاس غير ربع كامل ولا قولي ثلثي الكاس تاع الحليب. نحطو في كاسرونه ونحطو يسخن حتى يعود راح يغلي لي. نولي نحيه وندوب فيه حوالي 100 غرام تاع الشوكولا، ولا كيما نقولوا حنايا علبه شوكولاته. تحبوا ديروا شوكولاته ذوق الحليب ولا حتى شوكولاته هذيك السوداء. هنا عندي النوعيه هذه تاع الشوكولا استخدمتها، درت 100 غرام بما يعادل نص كاس تاع الحبيبات هادو. نحاول ندوبها بما انه الحليب سخون ونجي نسقي بها الكيكه هذيك تاعي. وقبل ما نسقي الكيكه لازم نبيكيها مليح ولا نثقبها باي حاجه عندكم، بكوردون باي حاجه حتى لا شتات فرشيطه، يعني ثقبيها مليح لا شتات بفرشيطه. ما عندكش الشوكولا وكل شيء راح نخلي لكم كلاصاج، لكن كلاصاج حاولوا تحرحروه شويه هكا باش من بعد يدخل لكم في الكيكه تاعكم. كلاصاج كذلك بدون شوكولاته يجيكم رائعه. راح تلقاو الوصفه باذن الله في صندوق الوصف. هنايا نسقي الكيكه تاعي كامل بعد كما قلت لكم ما نقبتها ولا ثقبتها بيك. نجي هنايا نحاول نوزع هذاك الخليط كامل، وصدقوني دقيقه بعد راح تلقاوها بردت معاكم هاد الشوكولا والسطح يعني ولا سطح عادي كانها خدمنا غير شوكولاته وشوي برك الحليب. ونجي هنايا نزينها. انا فضلت لي الفرميسال هذيك الكحله درت لهم هذه تاع الالوان هكا باش الاولاد تعجبهم وياكلوها. صدقوني وصفه روعه روعه روعه. شوفوا الله يبارك كيكه ببيضه واحده، شوفوها كيفاش خفيفه والشكل ما شاء الله عليها وبنينه. واش نقول لكم الهبال تاع الدنيا. هنايا بعد ما خليتها كي ضفت هذيك الشوكولا ولا هذيك الصوص تاع الشوكولاته خليتها ميم با 5 دقائق وجيت هنايا قدمتها. انتم اذا عندكم الوقت خليوها حتى لربع ساعه ولا 20 دقيقه وقدموها وشوفوا الشكل بسم الله ما شاء الله. مثل هذه الوصفات اللي حمروا الوجه يفرحونا يفرحوا عائلتنا، نديروهم لضيافنا، نديروها يعني في اي وقت هذه الوصفه لانها اقتصاديه ما تشدش الوقت والنتيجه تخليهم كامل يهضروا على هاد الكيكه ويحبوها ويطلبوها دائما منك. في الاول لقيت روحي مانيش قاعده نصور في الدقيقه هذيك اللي جيت نقسمها، لكن بعد الحمد لله فقت وليت كملت نقسم معاكم فيها. شوفوا كيفاش تجي خفيفه، تجي مشربه مش بزاف هذيك خلاص تولي مشربه بزاف. اللي يحب يشربها بزاف يضاعف الكميه تاع الشوكولاته وكذلك الكميه تاع الحليب، يعني اللي يحبها تجي سردانه كما نقولوا حنايا بزاف، لكن نقولكم ديروها كيما هكا راح تحصلوا على الذوق المثالي اللي كامل نحوسوا عليه. كنتم حبوباتي تهلاو لي في رواحكم، نحبكم ونموت عليكم. ما تنساوش تجربوا هذه الوصفه وكذلك تشاركوا فيديوهاتي مع حبابكم واصحابكم. سلام.